محبتي، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة 284 من برنامجكم لحظات قرآنية. ولا زلنا مع الدعاء المستجاب، وفي هذه الحلقة نتحدث عن دعوة يونس عليه السلام. المحنة التي واجهها يونس عليه السلام وهو في بطن الحوت بعد أن التقمه الحوت وضع يعني غاية في الصعوبة. تخيل نفسك وأنت في ظلمات بطن الحوت تدعو الله جل وعلا أن ينجيك. هنا بقى يكون التضرع على حقيقته، مفيش بعد كده مشكلة، مفيش بعد كده أزمة. ومع هذا فإن يونس عليه السلام يعني ظل في بطن الحوت إلى يعني يسبح الله، لكن حين دعا الله بكلمة واحدة، يعني أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا سلام، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ما قالش نجني من الحوت، من بطن الحوت، لكن هو اعترف بذنبه وبدأ بتقرار أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا أنت سبحانك، وبعدين إني كنت من الظالمين. طبعا ربنا سبحانه هو الأعلم بالحال، ما قالش بعد كده طلعني إلى آخر، ما هو ربنا سبحانه عارف وشايف ومطلع جل وعلا. إيه ظروف الدعاء؟ يونس كان من المرسلين ودعا قومه فعاندوا فزهق منهم وسابهم ومشي، يأس، لم يصبر، وراح على سفينة وركب فيها، والسفينة وهي في عرض البحر أوشكت على الغرق، وقال لك لا احنا لازم نرمي واحد عشان خاطر السفينة ما تغرقش. فعملوا قرعة وطلعت من نصيب يونس، فألقوا به في جوف البحر، فحوت كبير التقمه. يعني القرآن بيقول فالتقمه الحوت، وكلمة التقمه دي كلمة رائعة جدا، يعني خدوا لقمة واحدة. طبعا انت عارفين الحوت يعني اللقمة بتاعته يا دوب بني آدم أو أكبر، يعني التقمه على طول راح بلعه. يقول سبحانه وتعالى في سورة الصفات وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق. كلمة أبق الإباق يكون للعبد، وهنا طبعا ده تعبير مقصود في لوم يونس، إذ أبق إلى الفلك المشحون يعني المليان بالناس، فساهم يعني اقترع، عملت القرعة، فكان من المدحضين يعني جت عليه القرعة ان هو اللي يلقى به في اليم. فالتقمه الحوت وهو مليم، يعني وهو ملام، يعني هو كده اللي عمل في نفسه كده. ربنا سبحانه وتعالى يقول فلولا انه كان من المسبحين هو في بطن الحوت للبث في بطنه الى يوم يبعثون. كلمة لبث في بطنه الى يوم يبعثون دي كده عايزة حلقة يعني نتعرض فيها فيما بعد إلى حشر الوحوش، يعني ده هنتكلم فيه يمكن في حلقة كبيرة أوي. لكن المهم بعد كده ربنا سبحانه وتعالى يقول فنبذناه بالعراء وهو سقيم، يعني الحوت راح جاي وطرشه استفرغه فنبذ بالعراء. شو كلمة فنبذناه هنا؟ يعني برضو من الكلمات التي تدل على يعني عتاب شديد، لأنه وقع في سيئة كبيرة جدا يونس عليه السلام. فنبذناه بالعراء وهو سقيم ونبت عليه شجرة من يقطين. ما تقولش بقى يقطين ديت يعني قرع عسلي او قرع كذا، هي شجرة وخلاص، انا ما اعرفش هي يقطين يعني ايه. ومن بعد كده وارسلناه لمائة ألف او يزيدون فامنوا فمتعناهم الى حين. يعني بعد كده ربنا سبحانه وتعالى اعاد ارساله الى الناس وامنوا ونجا قومه من الهلاك. الله سبحانه وتعالى امر خاتم النبيين ان هو يصبر، وقال له فاصبر كما صبر اولو العزم من الرسل. فهو خاتم النبيين، ربنا سبحانه وتعالى قال له اصبر زي الناس اللي هم اولي العزم، وقال له اصبر وما تكونش زي يونس.
يقول سبحانه وتعالى فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت اللي هو يونس إذ نادى وهو مكظوم، يعني حين كان في بطن الحوت وهو مكظوم. يعني الكظم هنا معناه ان انت يعني تضغط على نفسك من الحزن ومن الخوف ومن الهلع ومن الرعب. تخيل واحد في بطن الحوت بعد عنك يعني، إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. يعني ربنا سبحانه وتعالى تداركه بالنعمة فنبذ بالعراء وهو مذموم. وربنا سبحانه وتعالى يقول فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. يعني بعد هذه التجربة ربنا اجتباه وجعله من الصالحين. برضو نرجع لكيفية الدعاء. ربنا سبحانه وتعالى يقول في سورة الأنبياء وذا النون، النون يعني الحوت يعني صاحب الحوت، وذا النون إذ ذهب مغاضبا يعني غضبان من القوم فظن أن لن نقدر عليه، بيتهيأله إن هو يعني هيطفش من ربنا، ده هو الذنب بتاعه. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات. في الظلمات يعني ظلمات بطن الحوت. تخيل بقى ان انت جوه بطن الحوت مفيش فيه نور مفيش فيه اي مصيبه، والحوت بقى كل شويه يبيع لك سمك، يجي سمك كذا الى اخره، حاجه مقرفه يعني. فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. بعد كده الايه بتقول ايه؟ فاستجبنا له ونجيناه من الغم. بعد كده وكذلك ننجي المؤمنين. يعني إذا دعوت ربك دعاء بكل التضرع حتى لو كان دعاء قصيرا، يعني كنت في محنة شديدة وقلت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين تضرعا، ربنا سبحانه وتعالى سينجيك لأنه كذلك ننجي المؤمنين. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن، وفي موقع كتب أحمد صبحي منصور. وعليكم السلام.